يلا يا اساطير رح نبلش. كم ضربه نبلش شباب؟ كم نبلش؟ لعيون اول ضربات كل هدول الاسماء قلت لهم من شوي، okay؟ وايوب وايمن كلياتهم. يلا بسم الله، 5 ضربات، let's go. الله واحد. يلا ان شاء الله. ما طلع لك اشي والله، ولا اشي راح يطلع لك هسه. ان شاء الله حجرة، ان شاء الله. ولا اشي ولا اشي بارك. عمار انقلع لبرا. out out يا زلمة، يا زلمة، بس يا زلمة، بس يا زلمة. بس اسمع، اسمعني اسمعني اسمعني. ها شوف هسه كيف بدي اعطيك خبرية حلوة. شوف هات لا شوف. مصطفى عبد الرحيم وحسن وايوب. شو ايوب والعيون ايمن ونوري وتوفيق كلهم عيونكم حبيبي مصطفى. يلا روح. خيو سلام، ما دخلني. bye bye. سلامات. out. يلا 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 يلا. مين اخر اشخاص عاملين مشاركة البث؟ عمور اطلع لبرا. مصطفى وابراهيم ومحمد وسارة. اوهو علينا. لا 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 لا. اضرب ضربة واحدة يا علي، ضربة واحدة، اضرب ضربة واحدة. ما مش الحال. زيد واحدة أخرى. العيون عم على الحلوين راشد وحن. اضرب واحدة أخرى يا علي. العيون مين بقى؟ مين بقى؟ مين عامل مشاركة؟ رح نروح نضرب على اسمهم. يلا يلا، هي العيون كل الجيش عليكم، روحوا. 5 عيون. دخيل الله. نحس. هاي هاي. هالمرة لعيوني، هالمرة لعيوني، لعيوني، هالمرة لعيوني ولاك. لعيوني ولاك، لعيوني قلت لك. كفو. يلا هاي العيون. ابراهيم وعبد العزيز والمين. يلا let's go. حجر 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 حجر. خالد، العيون خالد وجوجو وبلال ولعيونكم هاي. والله روحوا. مين كمان؟ والعيون فادي. يلا والله يا حلوين، حظنا بهالحاضنة ما راح يمشي الحال. راح نعمل جزء تاني، راح نعمل جزء تاني يا اساطير للحاضنة يا اساطير. حط شخصية ادم. اليوم مش خرافي. راح نحط شخصية ادم. من اللعبة ورجع ادخل، صدقني صدقني اطلع من اللعبة ورجع ادخل. يلا لنشوف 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 لنشوف. والله شباب الوضع مش لوز، الوضع مش مطمن ابدا، الوضع مش مطمن ابدا يا اساطير، الوضع مش مطمن ابدا. رح نضطر نعمل جزء ثاني للحاضنه يا شباب، هيك شايف انا الصراحة. لما يصير حظ 100 نجرب الحظ 100، هل هو الحظ 100 ام لا؟ يلا مثل ما اتفقنا بالشباب عم يقولوا حط شخصية ادم. okay لنشوف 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 المتابعين، لنشوف المتابعين الاساطير، نشوف نسمع منهم، نسمع من المتابعين. okay نحط شخصية ادم. الشوكولاتة الشوكولاتة please حبايبي، انتم بتعرفوني على البث المباشر لا تبعتوا لي. يلا وين البتاع؟ يلا قول لي. يلا let's go. يلا هاي العيون مين الحلوين؟ يلا يا اساطير العيون ماهر وماهر وفادي وعبد العزيز، هدول اخر اشخاص عاملين مشاركة للبث. يلا بلش 5. يلا let's go. يلا ابلع صورة صورة خاوة صورة حجر صورة خاوة صورة كفو. والله لا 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 قلبي قلبي دخيل الله، والله والله ما عاد فيني شباب والله. يعني باقي 33 وهي العطية العيون كل ال big supporter، اولهم مطيعو وميتا والمشرفين الحلوين وحسينو، كل ال big supporter. يلا let's go. وهي العيون، وهي العيون الكرمي ومراد وانور. برا الديسكورد بشان محمد. اعمل لي out، اعمل لي. راح اعمل لك out، روح على البث، روح على البث، يلا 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 روح على البث، تم طرد. يلا out يا عمو، out. يلا هي طردته. يلا ثواني شوي، ثواني نعمل تشيكبلالا، نعمل رقصة تشبلالا ونفتح من اول جديد. وهي العيون اعداء ال clan يعني. يلا هي العيون كل اعضاء ال clan، let's go. ها هو ليه حذر؟ ها حظ اعضاء ال clan، يا سلام حظ اعضاء ال clan حلو. علي لا تفتح بسرعة، لا تفتح بسرعة بالله عليك، ما تفتح بسرعة عليك. عمر مو طردتك من شوي، ليش رجعت؟ ليش رجعت يا موسى؟ انقلع ولك، انقلع ولك، انقلع يا زلمة، عم بقلعك ما بتنقلع انت. هشام وآية وحسام وابو تركي وريان وابو تركي وانور كلياتكم لعيونكم هالمرة. شوف العيون اخر شخص لكاس، يلا روح. لا توقف، خليها علي، خليها لا توقفها هيك. طب اطرد يوسف، شوف كيف راح يشنص الحظ. يوسف اطلع شوي. لا لا انا والله حج خرافي. شوف في طب ثواني ثواني ثواني، راح اضرب وحده، باقي 15 ضربه شباب، دخيله الله. يلا شباب هي العيون العيون اللي موجود والمش موجود، يلا روحوا. العيون اللي عم تتابعني مباشرة واللي عادي راح يتابعني عادي، يلا روح. ما طلع لك شيء. السلام عليكم شباب. عمر يوسف الكل out، ما بدي اشوف حدا بالديسكورد. لا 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 شو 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 لا يلي haters، يلا انا ما بدي عمر ال haters. خلونا يلا شباب بسم الله الرحمن الرحيم. خليها لا تفتح هيك بسرعة. لحم عيون احمد وعبده ويوسف وكل الموجودين وحمزة ورضا واسمر ومعتصم ويوسف ورضا. الحمد لله ومحمد. اسمي موجود. يلا اسمي موجود الحمد لله. يلا باتمان مهدي يطلعوا بسرعة، احسن لكم احسن لكم اطلعوا، والله نصيحة ما راح يطلع شيء، اطلعوا out. الحين راح يعملنا out والله العظيم. يلا اطلعوا برا يا زلمة، بقى تشوف بقى 5 دقائق يا زلمة، بقى 5 دقائق، بقى على 5 دقائق يا زلمة. العيون لان احنا قلنا على العيون اعضاء ال clan مشي الحال، خلينا نجرب مرة ثانية. العيون اعضاء ال clan، يلا روح يلا يلا روح. يلا يلا يلا. ما طلع لك شيء بلا اعضاء clan. ان شاء الله في حجر، ان شاء الله حجر. يلا تعالوا على اللعبة، والله ما راح يطلع شيء والله. ان شاء الله حجر. عمار لسه بتقوى. انت واحد وسخ انت، صدقني هي اخر مرة بضرب معك شيء، اخر مرة، اخر مرة. باقي 922 جوهرة. يلا هالمرة شباب العيون ولا حدا فيكم، والعيون ولا حدا فيكم، ولا حدا فيكم، العيون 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 ولا حدا فيكم، بس العيون ولا حدا فيكم. ها ما حيطلع لك شيء يا شيخ، خلاص قالها ميت، خلاص ما راح يطلع شيء، اقسم بالله ما راح ولا شيء، ولا اقسم بالله ولا شيء. هسه تشوف. يلا الكل bounty، الكل bounty. يلا يلا روح، هاي العيون مهدي، يلا عيون مهدي، عيون مهدي، يلا يلا العيون مهدي الحين. يلا روح الحين راح يطلع حجر ومعك، خلاص حجر واحد. يا ويلي ابلع حجر، حجر والله، حجر والله، حجر. لا تحلف والله حجر، حجرين، اثنين اثنين، لا لا يخرب بيت ستك يا زلمة. مهدي مهدي طلع طلع اللي بالديسكورد وخليك جنبي، راح اظبطك اليوم ماشي؟ يا الله يا زلمة كنت حابب اجيب هذا على القليلة يا الله. بعدين بنلعب الجزء الثاني، رح نعمل الجزء الثاني طبعا، رح نعمل الجزء الثاني شيء اكيد. ها عمورة بس تخلص بحكي لك كيف بعرف اذا طلع لك حجر ولا لا. ايه اسكات اسكات. يلا هي مرة العيون اللي ما قلت العيون، والعيون كلياتكم، والعيون كل جيش عليكم الحلوين، والعيون الكل. يلا let's go. يلا علي حلال صورة، ابلع صورة يا ولد، ابلع صورة. نعم اي والله صورة. كيف بيعرف هذا؟ حافظ حافظ الماكينة، حرقها حرقها. نعم okay يا اساطير حبايبي، شوفوا معي ركزوا معي. هون عندنا بنقدر نجيب ناخذ اغلى واحد okay طبعا حبايبي رح نعمل جزء ثاني، هذا شيء اكيد، لانه حابب اجيب الباقية الصراحة يعني. okay معنا هون اثنين، معنا ممكن نقدر نجيب، لا والله ما يمكن يلزمنا حجر واحد بس، رح نجيب الاغلب واحد ورح نعمل جزء ثاني شباب. ماشي، الجزء الثاني للحاضنه هي، لما يصير حظ ال100، ولما ناخذ الحظ ال top up، ناخذ بطاقة ال top up. okay، و يكون عندنا بيجينا صوره يعني. بيبقى لنا كم يبقى لنا يا شباب؟ وراح نجيب كمان skin من البنت. طبعا بالجزء الثاني راح نشوف شباب شو راح نعمل بالجزء الثاني تبع الحاضنة. الان راح نوقف كل شيء. okay نفقنا كل شيء، راح نشوف ان شاء الله بالجزء الثاني من الحاضنة. ماشي يا اساطير، خلونا نجيب اول skin طبعا. let's go. بام. ما في مبروك، ما في مبروك. ايوه ايوه، معطل لسه، معطل عندنا، معطل عندك يا وسخ يا وسخ يا وسخ يا وسخ. كفو. هاي شنو؟ شوف شوف على ادم شوكولاتة، شوف ما احلى يا زلمة، طالع ما اسمر. قبل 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 عمل مليارين من هيك يا وسخ. عمارة قلع هاي لك يا بالوك. علي. انت مو بتضرب على الحاضنة 5 ضربات؟ ايه. اول ما تدوس ال5 ضربات بدخل profile ك وشوف شو طلع لك وشو ما طلع لك. ايوه هيك حلو شباب. شو رايكم هيك؟ شو رايكم هيك شباب؟ حلو هيك ولا لا يا اساطير؟ الله يبارك بعمركم حبايبي. هيك على حاله حلو مو هيك؟ ما نلمس شيء. يا والله حلو عن جد، حلو حلو كثير، حلو كثير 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 حلو. كفو. بس ثواني لازم نلبس له، نحط له شيء اصفر، طالع اصفر مثلا، نحط له سلاح اصفر مو هيك؟ يعني مثلا نحط له هذا، ثواني نشوف. هيك حلو، اصفر باصفر، لازم صفار. او نحط له ال شو ولا شيء، نحط له هيك. او ثواني ثواني ثواني، ديسباسيتو مو هيك يا كلب. ثواني نحط له ال M 60، M 60 هيك حلو؟ حلو هيك؟ بس عم يخبي المكان اللي ورا يا اساطير. ثواني شوي. بتعرفوا نحط له السيف وخلاص. خلاص هيك وضعه لوز، لوز اللوز. لوز التشكلوز. يلا let's go. مبروك ابو. الله يبارك بعمرك حبيبي. والله مهدي انت حظك حلو يا مهدي. هي لك شايف يا مهدي؟ ليش عمار انقلع لبرا قلت لك. ليش عم تدعي علينا؟ out out يا وسيخ. يلا let's go.